L'équipe، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هاد la vidéo spéciale opéra. Opéra، بسم الله. اوبرا، وصلني ال record تاعك، هضرت عليا، قلت لهم صابرينا دارت الحجاب. الانتقاد تاعك تقبلته، mais حاجة واحدة ما تقبلتهاش. دوك نفهم. انت قلت لهم، وصح راك متبعني غايه، ça fait plaisir، قلت لهم شعرها كان طويل ومن بعد ولا قصير ومن بعد دارت coupe garçon ومن بعد تحجبت. كي قلت coupe garçon عرفتك بلي راك متبعني حتى في حياتي الشخصية بلا تيك توك، parce que انا كي درت coupe garçon ما كنتش دايرة تيك توك، كنت désactivياته، قعدت بها شهرين برك ودرت الخمار. قلت لهم فيها la louche، OK، حتى لهنا normal. قلت لهم باللي مازالت تماكيي، تما كي مازالت تماكيي كون ما ماكياجش نقولوا ثابت. معليش، OK، c'est vrai، صح. تا ماما قالتها لي صابرينا ماكياج ما normal، تجي حبه حبه، ماشي مشكل. انا déjà راني في 3 jours وانا نقول لهم راح نقلع الشفار ونقلع الطفار. الطفار ما بقاتش نقلعهم في الدار، لازم l'appareil. لا علينا، كتخرج لي cita. Pues tú me entiendes cuando hablo español. Vale, perfecto. Entonces، الحاجة اللي ما عجبتنيش اوبرا وهي انه كي قلت لي الحجاب بالمكياج non، نص طياب non، ممنوع، التوبة ممنوع. حنقول لك اوبرا، مفتاح باب التوبة ما راش في يدك، ما راش في يدك باش تقول لي ممنوع، d'accord؟ وكل احتراماتي ليك، وبالك زعما دوك يجوا هادوك منهم من يقول لك كي خايفة وتخافي وكاع. Non، خوف من ربي سبحانه، ومش زعما باللي كان يقول خوف من ربي سبحانه زعما هكا انايا مافيا ولا انا، non، بيني وبين روحي. وان شاء الله يكون message réussi. والسلام عليكم، وصلوا لنا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وربي يحفظكم وربي يخليكم جميع واحد شاف الفيديو، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، والله يهدينا ويهديكم، والله يثبتنا ويثبتكم. واللي باغي شي دريه الله يرزقه، واللي حاصل في شي امور الله يسهلهم له، وان شاء الله كل حاجة مليحة تكون في حياتنا وحياتكم. السلام عليكم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه إلا.